سمعتي صوت الباب ولا شميتي البرفان؟ يا ريت ما بقى طايل الموضوع. شوفي شو اللي صاير، قولي لي كأنك بكيانة ما هيك؟ ليك فادي، أنا بعرف إنه هاي تاني مرة بتنحط بموقف سخيف من وراي، بس هالشي ما بيسمح لك وما بيعطيك الحق أبداً إنك تجرحني بكلامك. حق معك، أنا سبق واعتذرت منك، وهي ليكني كمان مرة بقول لك متأسف لك. مش بس هلأ فادي، مش بس هلأ، أنا عم بحكيك عن طريقة كلامك معي من أول ما تعرفت عليك وأنت حدا بتجاهلني. غريب كيف بتشوفني وكيف بتحكي معي، وكل ما بقول خلص برجع بتورط. تورطي بشو؟ تورطي بشو؟ شفت كيف بتحكي معي؟ هاي هي الطريقة يلي بتجنني. كل ما بقرب منك خطوة بتبعد خطوتين. ليش؟ قلي ليه؟ ظروفي ما بتسمح لي. كيف يعني؟ يعني مالي مضطر جاوبك. ليه؟ خايف تعترف؟ مجبور. شو مجبور؟ نهدى نور، نهدى، خلص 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 خلص. صح، بتعرف ليش خلص؟ لأنك واحد بلا إحساس. أنا بلا إحساس؟ كيف هيك؟ لو كنت بلا إحساس ما كنت حسيت فيكي، ما كنت حسيت بهالحياة اللي عايشتيها، الحياة هي اللي كلها كذب ومخليتك طول وقتك طول عمرك هربانة منها. ايه جربتي تطلعي بحالك؟ جربتي؟ ضحكتك كذب، عيشتك كذب، شغلك كذب، ناسك كذب، وجاي هلا مشان تقولي لي انه انا بلا احساس. طيب وصلت المعلومة، وصلت. ارتحتي هلا؟ بردتي قلبك؟ هلا هيدا يلي طلع منك؟ صح، معك حق. أنا بوعدك إنه هاي آخر مرة بتعز فيها هيدا البيت. على سيرة العصافير يلي كنت عم تحكيني عنهم، لما بتكون ماسك عصفور بإيدك بتكون لافه بين إيديك لحتى ما يفلت منك، وبنفس الوقت ما يموت. هاي هي الطريقة اللي بتخليه عايش بس مخنوق، لا قادر يهرب ولا قادر يبقى. خير، شو بعد عندك؟ كنت منين طلعتي لي انت؟ ها؟ من وين؟ وليش هلا؟ ليش؟ شو عم تعمل؟ ما انت قلتي لي ما بدك تدعسي لبيتي؟ ها؟ ماله؟ يا ما تحكي للهم. Bonjour. يا bonjour اتك. شو عم تعمل؟ مو انت قلتي لي بدك تذوقيها لمونة امي؟ لا، ما كان بدي ذوقها، كان بدي اكلها كلها، وبدي اياك تعرفني على امك لحتى اتشكرها. تتشكريها على شو؟ ها؟ على المونة؟ عليك انت. مالك خايفة؟ من شو؟ نور، أنا ظرفي صعب وما مبين معي شي لقدام. شو يعني؟ يعني ما بدي أكون سبب بأي شي ممكن يأذيكي لقدام. القصة بدها دوزان عقل. معك حق. Please خلص لي الترويقة اللي كنت أخذت ال shower تبعي. ولك انت انهبلتي؟ ما شفتي شو صار فيي؟ يا امي هيدا خيي ومن حقي زور قبره. حق شو لي بنتي؟ حق شو؟ بيت عمك كل عمرهم اكلين حقوقني، حبسوا بيك وقتلوا خيك شاهين من ورا الطبع اللي اكل عظامه. يا امي ما بقى تفتحي لي هالقصص، بعرف كل شيء ومني مسامحتهم. برحمك شاهين تروقي، بكره بس يطلع بيك من الحبس رح يصلح كل شيء ورح ياخذ لني حقني من كل حدا غدر فيني. بس شاهين خلص ما بقى رح يرجع. ماما بشرفك خليني ازور قبره. شاهين طول عمره بيسمع لي وعندي حكي كتير بدي اقول له اياه هلا ولحتى اموت. ما حدا غيره رح يسمع لي. مثل ما بدك، رح البس وروح معك. لا ما بدي تعلق انت ومرت عمي. بس مش رح خليكي تروحي وحدك. مش رايحة لوحدي.